السلام عليكم. في هذه الحصة ان شاء الله غنحاول نخدم معكم عنصر مماثل. كنا وصلنا في الفقرة ديال العنصر المماثل. اليوم غنشوفو مماثل الماطريس، مماثل تاع مصفوفة. تصنتو دابا مماثل المصفوفة هي المصفوفة المقلوبة. انا نشرح لكم. تصنتو دابا باش تحددوا العنصر المماثل ذكروا الطريقة. اول حاجة هي انك خص ضروري يكون القانون، داك القانون اللي كدرس عليه. بحال دابا نعطيك قانون كندرسو عليه هو اكس اطوال ايكغيك في المجموعة او مزودة بقانون تركيب داخلي اطوال. مثلا خاص هاد المجموعة هادي تكون كتقبل عنصر محايد ضروري. هاديك الساعة غتحدد العنصر المماثل. متفقين؟ دابا حنا في المصفوفات تصنتو لي ماتريس. تصنتو ليا دابا شنو هو العنصر المحايد تاع المصفوفة بالنسبة للجمع؟ قلناها في الفيديو السابق في العنصر المحايد. العنصر المحايد في المصفوفة بالنسبة للجمع هي هاي 0 0 0 0 واللي هي كتساوي 0. متفقين؟ هذه المصفوفة هذه هي المصفوفة كتسمى المصفوفة المنعدمة. هذا هو العنصر المحايد بالنسبة للجمع. متفقين؟ دابا بغينا نحددو بما انه كيقبل عنصر محايد يقدر يقبل عنصر مماثل. متفقين؟ دابا هادشي راك خدام ام دو ار، يعني راك خدام في المصفوفات، راك خدام في مجموعة تاع المصفوفات. متفقين؟ دابا حنا بغينا نحددو مماثل مثلا مماثل المصفوفة ام اللي هي كتكتب على شكل ا بي سي دي في ام دو ار مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هي الجمع. كي غدير لها تصنتو كغدير لها دابا هاد المجموعة هادي كنقبل عنصر محايد. ها هو العنصر المحايد هو 0 0 0 اللي هو كيتسمى اللي كتسمى المصفوفة المنعدمة. هذا هو العنصر المحايد في المصفوفات، مجموعة تاع المصفوفات. متفقين؟ دابا شنو غندير؟ بغينا نحددو المماثل تاع هذا. شنو نقول؟ غنكتبو يكن ان بريم مماثل ولا ان بريم، اما ان بريم ولا نديرو ان اللي بغيتو. هذا رمز نديرو حنا ان بريم. علاش كنديرو ان بريم؟ باش نقارنو، باش نخدم معكم القاعدة. كتقول بلي اكس بريم كتساوي اكس بريم اكس كتساوي او. هذه القاعدة باش تحدد العنصر المماثل اللي هو اكس بريم. هذه دابا القانون لما كانش تبادلي كتطبق كتحسب باش تحدد العنصر المماثل. كشنا في الفيديو السابق كدير هذه كتساوي او كتحدد لها اكس بريم، كدير هذه كتساوي او كتحدد لها اكس بريم، وكتقارن اكس بريم الاولى مع اكس بريم الثاني. حنا دابا نشوفو في التمارين. تصنتو غنقول يكون ان بريم مماثل المصفوفة ام بالنسبة ل ام دو ار مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هي بلس. هاي يا سيدي. متفقين؟ تصنتو لي نكمل لكم اشنو دابا حنا كيفاش غنحدد العنصر المماثل. تصنتو العنصر المماثل تاع ام بالنسبة للجمع كنشدو كنديرو ام بلس قانون ام بريم اش تساوي. هذا القانون بالنسبة للجمع حنا خدامين فيه. كتساوي المصفوفة قلنا في القاعدة كتساوي او. هاد او هو العنصر المحايد. العنصر المحايد ها هو عندنا هو 0 0 0 0. نسميوه مثلا نعطيوه هو او مثلا، ولا هو او نعطيوه حرف اللي هو او. ها هو او صفر ولا صفر ا كيرمز لي صفر ا. المهم صفر ما نخليوه او. متفقين؟ دابا ام و ام بريم نجيو نعوضو. عطينا ام ا بي سي دي. ام بريم نسميها ا بريم بي بريم سي بريم دي بريم. هذه مصفوفة أخرى خاصني نقلب عليها.
هاد او هي 0 0 0 0. متفقين؟ سمحوا لي عندنا جمع، عندكم الجمع بلوس. متفقين؟ دابا في هادي كي غديرو تتحدو المصفوفة في هادي، تبعو معايا. كي غديرو تتحدو هاد المصفوفة هاد العناصر ا بريم و بي بريم و سي بريم و دي بريم باش تحدو المصفوفة ام بريم. تبعو معايا، ركزو معايا. كتعرفو تجمعو هادشي، درنا الجمع في المصفوفات، طبقو الجمع دابا غتولي ا زائد ا بريم بي زائد بي بريم سي زائد سي بريم و دي زائد دي بريم. اش تساوي؟ 0 0 0 0 وسدت القوس. متفقين؟ دابا نصح الصبور باش نكمل لكم هنا. المهم دابا حنا كي قلنا خصنا نحدو ا بريم و بي بريم و سي بريم و دي بريم باش نحدو المصفوفة ا بريم. هادي كنقصدو به هادي، هادي كتساوي هادي، معناه ان ا زائد ا بريم كتساوي 0 و بي زائد بي بريم كتساوي 0 و سي زائد سي بريم كتساوي 0 و دي زائد دي بريم كتساوي 0. معناه ان ا كتساوي ناقص ا بريم و بي كتساوي، سمحوا لي خاصني نجبد انا ا بريم و بي بريم و سي بريم و دي بريم، خاصني نجبد ا و بي و سي و دي. متفقين؟ يعني ا بريم واش كتساوي؟ ناقص ا بي بريم ناقص بي و سي بريم ناقص سي و دي بريم ناقص دي. هانا جبت العناصر ا بريم و بي بريم و دي سي بريم و دي بريم. اذا المصفوفة المقلوبة، اذا العنصر المماثل، سمحوا لي، اذا العنصر المماثل بالنسبة للجمع في المصفوفة شناهو العنصر المماثل؟ العنصر المماثل هو هذا ام بريم اللي هي كتساوي ناقص ا ناقص بي ناقص سي ناقص دي. اذا مماثل. نخرجوا بواحد الخلاصة نقولوا اذا مماثلة المصفوفة ام هي مماثلة المصفوفة ام اللي كنا سميناها ا بي سي دي بالنسبة للجمع هي هذه بالنسبة للجمع، لحقاش حنا زدنا مصفوفة لا مصفوفة كيف شفتو هي ام بريم اللي هي كتساوي ناقص ا ناقص بي ناقص سي ناقص دي. صافو وحفظوها. هاي مماثلة المصفوفة ا بي سي دي بالنسبة للجمع هي ام بريم ناقص ا ناقص بي ناقص سي ناقص دي. عقلوا عليها. صافي سلام بي. متفقين؟ كاين فيكم اللي غايقول لي علاش خدمتي نفس القضية غديرو. دابا حنا صانتو، دابا حنا في هاد الحالة خدمنا بام زائد ام بريم. متفقين؟ هادشي اللي درنا. واش كتعرف انت على الجمع بالنسبة للمصفوفات؟ راه تبادلي، غتخدم بحال هكا ولا بحال ام بريم زائد ام، راه بحال نخدم بحال هادي راه غتلقى ام بريم هي نفسها ام بريم، ماشي ام بريم اللي غتجبدها من هنا. هادي طبيعة الحال كتساوي المصفوفة المنعدمة اللي هي صفر، علاش بغينا نحدو العنصر المماثل؟ ملي تحدد ام بريم هنا راه نفسها ام بريم، نفسها ما كاينش فرق. متفقين ولا لا؟ متفقين. دابا حنا غنوصلو دابا للجمع، الضرب صانتو بالنسبة للضرب ام دو ار مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو الضرب. جاوبوني واحد الحاجة، شنو هو العنصر المحايد بالنسبة للضرب؟ هو اي كيساوي 1 0 0 1.
والو. متفقين. دابا حنا بغينا نحددو المماثل تاع هاد المماثل تاع واحد المصفوفه نختارو نسميوها حنا ا نعطيوها حرف ا بي سي دي. بغينا نحددو المماثل تاعها، المماثل تاعها كيتسمى كذلك كيتسمى مقلوب المصفوفة. عقلوا عليه، مماثل المصفوفة يسمى أيضا مقلوب المصفوفة. مماثل المصفوفة يسمى أيضا مقلوب المصفوفة. بالنسبة للضرب هادشي، مماثل المصفوفة بالنسبة للضرب يسمى مقلوب المصفوفة. علاش؟ أنا نشرح لكم علاش. تصنتو نسميو هاد المماثل هو أ بريم مثلا. متفقين. شنو كنديرو أ و أ بريم كتساوي العنصر المحايد اللي هو إي. متفقين. ولا أ بريم أ كتساوي العنصر المحايد اللي هو إي. متفقين. جاوبوني واش متفقين معايا في هادي ولا لا؟ متفقين. دابا جبدولي أ بريم. أ بريم شحال كتساوي؟ هي إي على أ، ماشي هي أ موان زان في إي. قيوا غادي طلعتها الفوق، و أ موان زان في إي راه هي أ موان زان. إي هي المصفوفة الوحيدية. كيفاش المصفوفة الوحيدية؟ زعما كاين بحال قلتي العنصر المحايد بالنسبة للضرب. ألوغ ديما أي حاجة غضربها في إي غتبقى هي نفسها. اشني عنصر محايد بالنسبة للضرب؟ شنو العنصر المحايد بالنسبة للضرب؟ العنصر المحايد بالنسبة للضرب هو العنصر كالتالي اللي كيعطينا إكس أو كيساوي إكس. أي حاجة كنضربوها فيه كتبقى كتعطينا هي نفسها. بحال دابا أ موان زان في إي هي أ موان زان، بي في إي هي بي. عقلوا أي حاجة غضربها في المصفوفة الوحيدية غتعطيك هي نفسها. متفقين ولا لا؟ أي مصفوفة غضربها في المصفوفة الوحيدية اللي هي إي غتعطيك نفسها. عقلوا. متفقين. هادشي كنرمزو ليه بمماثل أ بريم، كنرمزو ليه هو بأ موان زان. متفقين ولا لا؟ وكيتسمى مقلوب المصفوفة. متفقين. تصنتو دابا باش تحددو هاد المقلوب هذا كاين واحد الطريقات غنوريهم لكم دابا. نوريهم لك دابا، تبعوا معايا. طريقات غنوريهم لك دابا. تصنتو الطريقة الأولى كيكونوا عاطينك في واحد السؤال مثلا كيكون عاطيك بحال هكا، كيكون عاطيك هو أ أس 3 ناقص 2 أ كتساوي إي. كيكون عاطيك بحال هكا، كيقولك استنتجي لي أ موان زان. استنتج أ موان زان يعني المقلوب تاع المصفوفة. شنو المقلوب تاع المصفوفة؟ هو مماثل المصفوفة. عقلوا، مماثل المصفوفة هو مقلوب المصفوفة. متفقين. عقلوا مزيان. العنصر المماثل تاع المصفوفة أ كيتسمى أيضا مقلوب المصفوفة. عنصر المماثل بالنسبة لأ اللي بغينا نحددوه كيتسمى مقلوب المصفوفة. متفقين. استنتج أ موان زان كي غنديرو؟ غتحاول تعمل هنا بأ العنصر المماثل كيفاش كيكون؟ تبعوا معايا. كتكون إكس فوا مثلا قانون التركيب الداخلي خدامين عليه. نديرو حنا الضرب، قانون التركيب اللي خدامين عليه هو الضرب فوا إكس بريم كتساوي أو. والهدف تاعك حتى هو أنك تحدد إكس بريم. متفقين. كتخدم بهادي وكتخدم بالأخرى. إكس بريم هو إكس كتساوي أو. هادشي اللي مكنتش عارف بيه الضرب راه قانون تبادلي في المصفوفات. هادشي اللي كنتي عارف الضرب قانون تبادلي بصفة عامة. شوف مصفوفات تصنتو دابا حنا خدامين في المصفوفات. تصنتو مزيان. دابا بصفة عامة نذكرو بصفة عامة اش قلنا إلا كان الضرب تبادلي، إلا كان واحد القانون تبادلي كنكتفيو بوحدة من العلاقات. إلا ما كانش تبادل كنخدمو بهاد العلاقة الأولى وبالعلاقة الثانية. متفقين. قانون الضرب في المصفوفات راه ليس تبادلي. نعاود نشرح لكم، قانون الضرب في المصفوفات راه ليس تبادلي. متفقين. دابا اش كدير دابا هنا؟ ملي يقولك استنتج أ موان زان كتحاول تعمل النسبي لأ.
هاي عامل أو كاري ناقص جوج كتساوي إي. ولكن تسناو واحد الدقيقة، هاد جوج واش تخليها حرفية؟ ما كتخليهاش حرفية بحال هكا، كتضيف لها واحد المصفوفة إي لحقاش باش تعطيك في واش إي هي ملي تشا اش غتولي في واش إي كتساوي هي جوج هي جوج عقلوا واحد القضية. ديما فيما تبغيو تعملوا بشي مصفوفة وكانت عندكم هنا وخرجت، ديروا في بلاصة إي. بحال دابا عطاك مصفوفة أخرى، عطيتك مثلا بي، عطيتك بي أو كاري ناقص بي، غتولي بي عامل بي ناقص إي. ديما ملي كتحيد المصفوفة كدير في بلاصة إي. ديما علاش؟ لحقاش انت خدام في مجموعة تاع المصفوفات. ديما عافاكم ما تخطئوش بحال هادشي، ما تبقاوش تخطئوا في عقلو. ديما فيما تعمل دير فيها الإي. تعمل بي كانت بي وحدة، عمل إي تكون بحال في التعميل. تحيد يدك. حنا في التعميل نورمالمون خصنا داك العام النبي خصنا نتخلصوا منه. بحال دابا تعملتي بي اش تبقى في بلاصة، كتقول غتبقى في بلاصة واحد ياك متفقين. وهاد الواحد راه هي إي متفقين، راه هو العنصر المحايد متفقين. هاي إي متفقين. صنتو دابا عندك فهادي كتساوي إي. فين هو هنا العنصر فين هو هنا موانزا؟ فين من خلال التعبير فين هو هنا موانزا؟ موانزا كيكون هو مماثل المصفوفة. مقلوب مصفوفة هو مماثل المصفوفة متفقين. بشني مماثل المصفوفة مماثل دابا موانزا هو مقلوب مصفوفة وانت كتعرف مقلوب مصفوفة كيكون هو مماثل المصفوفة اش كتقول دابا؟ فين هو المماثل تاع المصفوفة كتطبق جوج، نطبق القاعدة. إلا بغيت نورمالمون نحدد المماثل تاع المصفوفات خاصني نختار عنصر كينتمي ليه. نختار مثلا ونختار المماثل تاعو اللي هو بريم، كيعطينا العنصر المحايد اللي هو إي. خاص يكون كيعطينا اللي هو العنصر المحايد بالنسبة للمصفوفة. العنصر المحايد هو الضرب، هو إي متفقين. وكاين عاوتاني بريم كتساوي إي. خاصك تنطلق، خاصك تحسب هادي تلقى فيها بريم، وتحسب هادي عاوتاني وتلقى فيها بريم، وتقارن هاد بريم مع هاد بريم. هادي عارف هاد الطريقة هادي متفقين. شوفوا معايا مزيان الله يرحم بالوالد، واش متفقين معايا ولا لا؟ متفقين معايا تصنتو. دابا شوفوا معايا من خلال نوريكم واحد الطريقة. تصنتو ديال الطريقة الأولى، تصنتو لي الطريقة الأولى. هاي تصنتو دابا اش كدير؟ كتقول هاي سدي كاينة إي، هاي سدي كاينة اجي نقارن هادي مع هادي. فين بريم؟ هاد بريم إلا جيتي شفتي هنا فين هادي؟ هي التعبير هذا كامل متفقين. الوغ التعبير هذا راه هو بريم اللي هو موان زان. واش متفقين معاه ولا لا؟ كاين فيكم اللي غيقول لي علاش خدمتي بهذا التعبير هذا ما خدمتيش بهذا التعبير هذا؟ لحقاش نورمالمون المصفوفة الضرب زعما تبادل في المصفوفة ما نكتفيش بوحدة من العلاقات. متفقين. هذا سيدي راه هي او كاري ناقص جوج إي فوا تساوي إي. يعني بهذا المفهوم سواء حطيت هنا ولا هنا راه بحال هاد العبارة. واش ماشي بحال هاد العبارة؟ هاد العبارة ماشي بحال هاد العبارة؟ ياك بحال. إذا هادي راه هي بريم، هادي راه هي بريم واللي هي موان زان. هادي الطريقة الأولى متفقين. دابا ندوزو للطريقة الثانية. الطريقة الثانية تصنتو هي الطريقة الثانية. انا ما غنبرهنش لكم، ما نبرهنش لكم من الاول منين جات. تصنتو بغيتو البرهان انا غنبرهن لكم. تصنتو دابا مثلا في الطريقة تصنتو هي دابا انا غندير لكم البرهان وفي الاخر غنعطيكم واحد الخلاصة عامة غنقولها لكم. تبقوا معايا. دابا مثلا غنعطيو مثلا اكس يكريك زد تي
هو مماثل. غناخد واحد المصفوفة مماثل الأخرى، مماثل A B C D في M دو R مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو الضرب. متفقين؟ متفقين معايا لحد دابا في هادي ولا لا؟ متفقين. دابا الضرب اش قلنا عليه في المجموعة تاع المصفوفات؟ غير تبادلي. إذا A B C D فوا X Y Z T اش غتساوي؟ غتساوي X Y Z T فوا A B C T. اش غتساوي؟ غتساوي العنصر المحايد بالنسبة للضرب اللي هو المصفوفة المنعدمة اللي هي واحد، هي المصفوفة تاع الواحدية. المصفوفة المنعدمة كتكون في العنصر المحايد بالنسبة للجمع. عافاكم سمحوا لي، هنا المصفوفة الواحدية واحد زيرو زيرو واحد، انك تكون المصفوفة الواحدية. متفقين؟ لكم اللي غيولي اش الاتجاه هادي وهادي، حقاش الضرب يجي للضرب لأن ليس تبادلي في مجموعة لي ماتريس، مجموعة تاع المصفوفات. متفقين؟ دابا حنا غناخدو هاد العبارة نخدمو بها كتساوي هادي وهادي تنخدمو بها. غنمسح السبورة باش نكمل لكم. عافاكم نكمل لكم على هادي. غناخد دابا انا هادي غندير دابا انا بغيت نبرهن لكم العدد زيرو واحد، هادي واحد زيرو، هادي راه واحد. شفتو معايا؟ دابا انا شنو غندير؟ غناخد هادي كتساوي هادي ولا هادي كتساوي هادي، اللي بغينا اللي بغيتي. ناخدو هادي كتساوي هادي ولا خدمتي بهادي كتساوي هادي غتحصل نفس النتيجة. فهمتو؟ ناخدو هادي كتساوي هادي غنديرو لدينا هاي A B C D فوا X Y Z T اش تساوي؟ واحد زيرو زيرو واحد. متفقين؟ صنتو لي هادي اش غتعطيني؟ ضربوا لي هادي في هادي في هادي، من ورا نكتب لكم النتيجة النيشان هي AX زائد BZ. متفقين؟ AY زائد BT. متفقين؟ غنضربو هادي السطر الثاني في العمود الأول CX زائد DZ. غنضرب هادي السطر الثاني في العمود الثالث CY زائد DT. اش تساوي؟ واحد زيرو زيرو واحد. متفقين معايا لحد دابا في التلفاز ولا لا؟ متفقين. المهم دابا انا غنخدم على هادي كتساوي، نتوما اللي بغيتو تخدمو على هادي كتساوي هادي خدمو، المهم في الاخر غتحصلو على نفس النتيجة. متفقين؟ بصح دابا انا هاد السبورة هادي دابا شنو هي هادي كتساوي هادي؟ معناه انها تولي عندنا نظمة هكا AX زائد BZ كتساوي واحد، CX زائد DZ كتساوي زيرو، AY زائد BT كتساوي زيرو. CX زائد DT كتساوي واحد، CY هادي CY. متفقين؟ دابا انا مكتبتش والو. متفقين؟ المهم دابا غنحاول نذكركم بالنظمة تصنتو. غنحاول نذكركم بالنظمة بطريقة تاع المحددات اللي قرايتو في السينكيام. غندير تذكير هنا
غنحط التكليم ديالهم. اول حاجه كتكون عندكم مجموعه على التشكيل. مثلا نعتبروا ا اكس زائد بي ايكغيك كتساوي س. حاولوا تقيدوا هادي، حاولوا تقيدوها في ورقه وستيلو، هادشي اللي غنطبق غير ا بريم اكس زائد بي بريم ايكغيك تساوي سي بريم، حيث ا و بي و سي و ا بريم و بي بريم و سي بريم اعداد حقيقيه متفقين. اكس و ايكغيك هما المجاهيل متفقين. اول مرحله كديروا كتحسبوا الدلتا، مميز دلتا كي كتكتبوا تصنتو كتحطوا ا بريم بي بريم تكتبوه كيعطيك هو ا في بي بريم ناقص ا بريم في بي. بحال كي قلتو ديتيرمينو كديرو هادي في هادي ناقص هادي في هادي متفقين. هادي كتسمى دلتا، كيتسمى محددات النظم، محددات النظم تصنتو يعني لو ديتيرمينون دو سيستيم تصنتو. دابا ركزو معايا، موراش كدير وكتزيد تحسب دلتا اكس اللي هو كيساوي، غنكتب لكم شحال كيساوي دلتا اكس تصنتو. كتحط هاد ا بي، هاي ا بي كتمشي عند سي بريم، سي بريم هادي عفوا دلتا ايكغيك. دلتا ايكغيك كتكتب اعداد اللي دلتا ايكغيك كتكتب ا بريم سي بريم، كتكتب اعداد، كتحط اعداد اللي ما فيهمش تاع ايكغيك، اعداد اللي ماشي تاع ايكغيك كتحط اعداد اللي تاع اكس متفقين. اش تساوي هي ا سي بريم ناقص ا بريم سي، وكتمشي تحسب عاوتاني دلتا اكس اش تساوي، كتحط سي بريم بي بريم متفقين. ركزوا معايا، كديرو كتساوي سي بي بريم ناقص سي بريم في بي. هما الطريقات. دلتا اكس سالبتها كتحط سي بريم بي بريم ا بريم سي بريم، هادي دلتا ايكغيك متفقين. دابا كاين 3 حالات في هاد النظام غنوريهم كيفاش داير. هاي دوزو للحالة الأولى. هاي الحالة الأولى، حاولوا تكتبوا هادشي في ورقة. الحالة الأولى دابا إلا كانت دلتا كتخالف زيرو، لأن ماشي حل وحيد، حيت هادو هما اللي غتخدمو بهم في النظمات، هادو هما اللي غتخدمو بهم تانا في المجموعات المصفات. إلا كان شي تمارين كيقولك حل هادي أوجد إكس إيكغيك وزد، هادو لحقاش لقيتهم كيتحطو في السيريات المهم شي سلسلات كيقولك حل هاد النظمة هادي متفقين. المهم حاولوا تقيدوا الطريقة هادي، بعد حاولوا تقيدوها بالمات هي اللي كتستعمل متفقين. لأن ماشي حل وحيد هو الزوج أو دلتا إكس على دلتا إيكغيك على دلتا متفقين. عقلوا على الحالة الأولى. دابا غنمر للحل الثاني، واخا مسح هادشي، المهم مسح هادشي، غندوز للحالة الثانية. الحالة الثانية إلا كان دلتا كيساوي زيرو، وكان دلتا إكس كيخالف زيرو، دلتا إيكغيك كيخالف تا هو زيرو. هنا النظمة ليس لها حل. علاش؟ لحقاش ملي يكون عندها حل ملي تكون دلتا كتخالف زيرو تاهي كتلقى دلتا إكس على دلتا، والحل هو دلتا إيكغيك على دلتا عاوتاني متفقين. دلتا كان كيساوي زيرو، عمرك شفت المقام كيكون كيساوي زيرو؟ لا، هادشي قلنا النظمة ليس لها حل في هاد الحالة متفقين. إلا كان دابا دلتا كيساوي دلتا إكس كيساوي دلتا إيكغيك
كيساوي زيرو. أنا قلت واش كتكتب صافي كتكتبو للندمة ما لا نهاية من الحروف. عقلوا للندمة ما لا نهاية من الحروف كترجعو للسطر. الندمة تكافئ، يعني هاد الندمة هادي اش كتكافئ لينا؟ يعني اللي هي أ إكس زائد بي إكغيك كتساوي سي أ بريم إكس زائد بي بريم إكغيك كتساوي سي بريم. اش كتكافئ؟ تكافئ معادلة واحدة من المعادلتين. كتكافئ لك معادلة واحدة من المعادلتين، إما هادي ولا هادي. متفقين؟ لإيجاد حلول ندمة، لإيجاد حلول ندمة. فهمتو؟ دابا باش تلقى الحلول تاع الندمة في هاد الحالة اش كدير؟ كتبو معايا مزيان. الندمة كتكافئ حل واحد تاع المعادلة، إما هذا ولا هذا. حل واحد تاع المعادلة شي تحل المعادلة الأولى صافي صافي. متفقين؟ فهمتو؟ حلول الندمة لإيجاد حلول ندمة، لإيجاد حلول ندمة نحل المعادلة من الدرجة الأولى بمجهولين. فهمتو؟ نعاود نشرح ليكم. دابا الندمة كيف شو كتكافئ؟ دابا الحالة تاع دلتا إكس، دلتا كتساوي دلتا إكس كتساوي دلتا إكغيك كتساوي زيرو. الندمة ما لا نهاية من الحلول، عندنا بزاف الحلول. واش كدير؟ الندمة كتكافئ لك الحل تاع كيكافئ الحل تاع واحد من المعادلتين. متفقين؟ وباش تحل المعادلتين، باش تحل مثلا المعادلة، كيف كتشبه المعادلة؟ كتشبه المعادلة من الدرجة الأولى بمجهولين. كيف كدير تتحل؟ نشرح لكم. مثلا نعطيك 5 إكس زائد 4 إكغيك زائد مثلا 4 إكغيك كتساوي 5. مثلا اش كدير؟ كتجبد من إكغيك اش كدير؟ إكغيك اش كتساوي؟ 4 إكغيك هي 5 ناقص 5 إكس، يعني 4، يعني إكغيك اش كتساوي؟ 5 ناقص 5 إكس على 4. اش كدير؟ كدير هنا كدير حلول هذه المعادلة هي الأزواج التي تكتب على الشكل إكس 5 ناقص 5 إكس على 4. علاش؟ الحلول تاع الندمة كتعرفوها هي أزواج إكس إكغيك. كيكون على شكل أزواج إكس إكغيك، جبدتي إكغيك عوض حدا. هاي أتاش قلنا المعادلة الدرجة الثانية عندها ما لا نهاية من الحلول. حتى الندمة قلنا عندها ما لا نهاية من الحلول. علاش؟ حقاش خديت أي قيمة إكس، ناخدو إكس مثلا 5 عوضها هنا، الحل الأول. خود 6 عوضها هنا، الحل الثاني. خودو 1000 عوضها هنا، الحل الثالث. خود مليار. متفقين؟ متفقين لحد معايا في هادشي ولا لا؟ متفقين. دابا أنا فقط ذكرتكم بالندمات. متفقين. دابا غنرجعو للفقرة اللي كنا واصلين ليها. تصنتو دابا بغينا نحلو مثلا هاد المعادلة. بغينا نحلو شنو غندير؟ غنديرو اسمي دلتا كيساوي، غنديرو دلتا كيساوي شنو في دلتا؟ اش كدير في دلتا؟ نرجعو للقاعدة. هادي كتحطو أ بريم اللي هي أ سي، هنا كتحط دي اش كتساوي؟ هي أ دي زائد بي سي. متفقين؟ ملي وقفنا لهنا شنو غنكتبو؟ إذا وجد، يعني تصنتو هادي ناقص، سمحولي عفوا. أ دي ناقص، هادي سمحولي عفاكم ناقص. تصنتو ملي وصلنا لهنا تصنتو. هاي إذا وجد حل للندمة، يعني لقينا حل الندمة، يجب أن يكون وحيدا. خاصو يكون أونيك، خاصو يكون وحيد، خاصو يكون وحيد، خاصو يكون وحيد. نشرح ليكم علاش. لأن في تجميع في ام دو ار، علاش خاصو يكون وحيد؟ باش تلقى داك العنصر المماثل تلقاه وحيد. متفقين ولا لا؟ ركزوا معايا. علاش خاصو يكون واحد؟ فيه تجميع. اشني فيه تجميع في ام دو ار؟ يعني ان ام دو ار كتقبل عنصر مماثل واحد.
متفقين؟ باش تكون نظمة، كتقبل عنصر مماثل وحيد في تجميعي. عندك في تجميعي في ام دو ار، يعني اش، يعني ان هاد النظمة مش كتوافق. شنو يعني اش؟ يعني هاد النظمة شناهي؟ يعني عندنا النظمة عندها حل وحيد، يعني عندها حل واحد باش يكون تصنتو. يلا نوضح لكم، باش يكون عندك مماثل وحيد النظمة شحال خص يكون عندها حل وحيد. متفقين؟ شنو هي النظمة حل وحيد؟ اي غنديرو يعني كيفنا في القاعدة. كيفاش خص يكون عندنا، كيف تشوف القاعدة النظمة عندها حل واحد؟ إلا كان دلتا كيخالف صفر، يعني أن الدلتا خص يكون كيخالف صفر، أي أدي ناقص بي سي كيخالف صفر. أنا في الآخر جيت لكم ونكتب لكم خلاصة تاع هادشي كامل شوية. أنا في الآخر نكتب لكم خلاصة تاع هادشي كامل. فهمتو؟ دابا نجيو نحسبو دلتا إكس و دلتا إكغيك. دلتا إكس شحال هي و دلتا إكغيك؟ دلتا إكس اش قلنا؟ دلتا إكس هي و دلتا إكغيك. كي غادي نحسبو دلتا إكس و دلتا إكغيك تاع هاد النظم هاد الأول، هاد النظم الأول، في النظم الأول دلتا إكس تبعو معايا. كنحط هنا سي بريم درنا في الأول هي واحد زيرو. هادي صبر سمحولي عافاك. شوف خصني نطول هاد صنتو. دابا دلتا إكس و دلتا إكغيك صنتو مزيان، صنتو مزيان دلتا إكس و دلتا إكغيك. دابا نشوفو دلتا إكغيك هي الأول. اش كدير في دلتا إكغيك هي الأول؟ كتحط هاد المعاملات اللي ماشي عافاك. عندك دلتا زد، عندك الحلين، عندنا معندناش إكس و إكغيك، عندك إكس و زد. حتى مع هاد القضية عندكم إكس و زد. هاي دلتا إكس و دلتا زد غتولي. متفقين؟ دلتا إكس و دلتا زد. دابا تصنتو، دابا نشوفو دلتا زد. دلتا زد هادو ماكسيموم أو سي. متفقين؟ غتكتب أ و سي واحد و زيرو، وهادي وهادي. متفقين؟ و دلتا إكس اللي هي هاد الأول كي كدير لها رجعو الملخص تاع قبيل. كيكون كيكتبو أول حاجة واحد زيرو. متفقين؟ اللي هي سي بريم كتكتب بي دي. متفقين؟ دابا هادي شحال غتعطيك هادي؟ هادي في زيرو زيرو ناقص سي، ناقص سي في واحد هي ناقص سي. هادي اللي ديال شحال غتعطيك؟ واحد في دي زيرو في بي هي دي. متفقين؟ إذا حلول تاع النظمة شناهما؟ هما زوج اش دلتا إكس على دلتا اللي هي دي على دلتا. غنحيد دلتا إكس وندير دي، واش ودلتا زد على دلتا. كيف شفتو معايا دابا ملي كتبت لكم الملخص ديالو؟ هي ناقص تي على دلتا. متفقين؟ هذا الحال تاع النظمة الأول. نجيو نحلو النظمة الثانية تاهي. النظمة الثانية تاهي غنديرو فيها سليت دلتا، نفس القضية تاهي غندير فيها دلتا. هاي سليت دلتا اش كيساوي أ سي بي دي، يعني أ فوا سي ناقص بي لا سمحولي، هاي أ فوا دي، يعني أ فوا دي ناقص سي فوا بي. هادي هي خص تكون متخالف الصيغة باش النظمة تكون كتقبل حل وحيد. متفقين دابا ولا لا؟ متفقين؟ غادي تحسب دلتا، دلتا إيكغيك و دلتا تي، حيت عندك مجهول هنا هو تي و إيكغيك. دابا دلتا إيكغيك لاصق حدا أو بي. دلتا إيكغيك. متفقين؟ اش كتساوي دلتا إيكغيك؟
قلنا كتحط الزيرو والواحد والمعامل تاع بي و دي. هاي بي و دي. دلتا تي اش كدير دلتا تي؟ كتحط المعاملات تاع ا تاع إيكغيك لي هما ا و سي الزيرو والواحد. إذا اش كدير هاد؟ اش كتساوي هاد؟ زيرو في دي ناقص بي هي ناقص بي. زيرو في ا في واحد هي ا. زيرو في سي هي سي هي ناقص سي هي ناقص سي. متفقين دابا في هادي ولا لا؟ شوف واش درت. زيرو في دي ناقص واحد في دي. ا في سي ا في واحد هي ا. لا سمحولي عافاكم هنا. شوفو خطأت هنا. لا ماشي خطأ تاعي. ا في واحد هي ا و سي في زيرو هي سي. دابا غنكتب لكم قاعدة بصفة عامة. شوف ا بي سي دي هي ا فوا دي. ا فوا دي ناقص بي سي ديما هادي ناقص هادي ناقص هادي. هاي ا في واحد هي ا ناقص سي في زيرو هي زيرو قصدك ا. متفقين؟ إذا هنا كذلك هاد النمرة هادي عندها زوج. شنو هما الزوج؟ اللي هو كيتكتب على شكل دلتا إيكغيك على دلتا. شنو هي دلتا إيكغيك؟ دلتا إيكغيك يلاه حسب دلتا إيكغيك يلاه خصني نحسبها. زيرو في دي هي زيرو ناقص بي. الو دلتا إيكغيك حسبتها عطاتني ناقص بي قبيل. متفقين؟ شنو هو الزوج؟ هو دلتا إيكغيك على دلتا و دلتا تي على دلتا. دلتا إيكغيك هي ناقص بي نعوضها بناقص بي و دلتا تي هي ا يعني نعوضها بأ. ها هو الحل تاع النظمة هادي. هاد الحل تاع النظمة هادي. متفقين؟ ملي حليت الحلول تاع النظمة غنمسح السبورة وغنخلي فقط حلول تاع النظم. ها الحلول الحل تاع النظمة الأولى الحل تاع النظمة الثانية. متفقين؟ دابا ملي حلينا النظمة الأولى والنظمة الثانية صنتو فهاد النظمة الثانية. هاد النظمة الثانية هاد الحل تاع النظمة الثانية هذا اش كيمثل لك؟ الزوج إكغيك وهذا الزوج تي. هادي كيمثل لك شنو؟ النظمة الأولى الزوج إكس هذا زد. متفقين معايا؟ متفقين. دابا حنا عافاكم فين هي هاديك اللي كتكون عندنا هنا. فين هو داك العنصر النمطي اللي اختاريناه هو هذا. كتبنا قبيله اللي يكون إكس إكغيك زد تي هو العنصر النمطي. يعني هو هذا. يعني ها هو العنصر النمطي. يعني هو هذا كيتكتب على شكل إكس إكغيك زد تي. اش يساوي؟ إكس مي إكس هي دي على دلتا إكغيك مي إكغيك ناقص بي على دلتا زد ناقص سي على دلتا و تي هي ا على دلتا. ها تقدر تعمل بدلتا يعني تولي واحد على دلتا عامل دي ناقص سي ناقص بي ا حيث دلتا كي شفناها هي ا دي ناقص بي سي ولا لا؟ متفقين؟ متفقين. إذا أنا نخرج لكم بواحد الخلاصة عامة. خلاصة عامة صنتو بغيتي تحقق اسيدي تحقق باللي هادي وضربها ليا بغيتي هادشي اللي بغيت تحقق. ضرب ليا هادي في هاد المصفوفة هادي غتعطيك المصفوفة الوحيدية اللي هي هادي. في الآخر غتقول هادي فعلا إن هذا هو العنصر المماثل. متفقين؟ دابا غنخرجو بواحد الخلاصة كاملة. واحد الخلاصة صنتو عقلوا لي على هادشي. غنخرجو بواحد الخلاصة متحسبوش نخرج بواحد الخلاصة. صنتو هي الخلاصة اللي غنخرج منها. غندير الخلاصة كتمثلك على شكل خاصية. غنمثلها لك وانا على شكل خاصية. غنقول لي تكن ام مصفوفة من ام دو ار بحيث ام
غندير مثلا ا بي سي دي مثلا، ولا نقلب هادي بي نحطها كيما درتي دابا. متفقين؟ دابا غنكتب ام المصفوفة ام تقبل مماثل ام بريم في ام دو ار مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو الضرب، إذا وافقت إذا كان ديترمينو كيخالف صفر، يعني ا دي ناقص بي سي خاصو يخالف الصفر. متفقين؟ علاش كيخالف الصفر انا نقول لكم في الاخر عليه. تصنتو ومقلوبها هو ومماثله تنافوا الحقيقة دابا هو المماثل، هو غندير هو ان بريم يساوي هذا غنسميه دلتا ان، سميتو دلتا. متفقين؟ هو مماثلها هو هذا هو المماثل تاعو كيفاش كيتحسب، هو ان بريم كيساوي ومماثلها هو ان بريم اش كيساوي. ها صنتو مماثلها هو هذا ان بريم. غنوريكم واحد الطريقة تقنية. تصنتو لي مزيان. دابا اش كدير؟ هادو كاملين كتقسمهم على دلتا، دير هادي على دلتا، هادي تاهي على دلتا، هادي تاهي على دلتا. المهم صبرو، المهم هادي تاهي على دلتا، كتقسم هادو كاملين على دلتا. متفقين؟ دابا في المرة التالية اش كدير؟ تصنتو كتبدل البلايص تاعك، دي غتولي هنا غتولي هنا. متفقين؟ وهادو كضيف عليهم الناقص، يعني كتولي ناقص بي ناقص المقلوب تاعها هو هذا. متفقين دابا معايا ولا لا فهاد؟ متفقين؟ كاين اللي كيدير بحال كاين اللي كيكتبها بحال ان بريم كتساوي واحد على دلتا، هاد دلتا هادي هي ديتيرمين، كتسمى ديتيرمين. كاين اللي كيسمى ديتيرمين. علاش؟ انا نشرح لكم علاش. ديتيرمون ديال ان، لحقاش قريتو في السينكيام بلي ديتيرمينو تا واحد تمشي البارامتر مثلا سميت تاع ام بصفة عامة، ها هو ديتيرمينون تاع ام كيعطيك القيمة المطلقة ا بي سي تي، يعني كتكتب هادو نفسهم كتحطهم. اش تساوي هادي؟ هي ا في دي ناقص بي سي. حنا عوض ما نديرو بحكا كنحسبوها اوتوماتيكمون، كنضربو هادي في هادي ناقص هادي في هادي. متفقين؟ وخاص ديتا يكون مخالف الصفر. المقلوب تاعها ان بريم كيساوي واحد على ديتا كيعمل بها كيولي عامل دي هنا ناقص سي هنا ناقص بي هنا ا. هادي هي اللي خرجتها قبيله في العلاقة من البرهان. متفقين؟ صافي. وغنقول لكم واحد الملحوظتين. مماثل ام هاي مماثل ام في ام دو ار مزودة بعملية ضرب اش كيتسمى؟ يسمى كذلك مقلوب ام يسمى كذلك مقلوب المصفوفة ام، ويرمز له ب ام موانزة. متفقين؟ عقلوا معايا. متفقين؟ دابا غنحاول نعطيكم واحد الأمثلة. تصنتو لي المثال الأول مثلا نعطيكم واحد الأمثلة في هاد السبورة فين نعطيكم واحد الأمثلة. تصنتو المثال الأول عطيتكم واحد المصفوفة أ كتكتب بهاد الشكل واحد تلاتة جوج ناقص واحد،
قلت لك هي حدد لي المقلوب تاعها. اول حاجه كدير المماثل تاعها ولا المقلوب تاع الموصوف، كدير ديتيرمينون تاع يساوي واحد ناقص واحد هي ناقص واحد، جوج ناقص هي ناقص ستة هي ناقص سبعة، كيخالف صفر. متفقين؟ الوغ ا موان سان اش كيساوي؟ الا بغيت دير تعمل بواحد على ناقص سبعة براسك عامل هادي راهي ناقص واحد على سبعة، عامل اش قلنا؟ هادو كيتقلبوا ليهم بلايص كي قلت لكم، هادو كيتقلبوا ليهم بلايص، يعني غتولي ناقص واحد تحت واحد، هادو كيبقاو جوج ثلاثة، وكتضيف ليهم واحد ناقص، كيبقاو كتضيف ليهم واحد ناقص، وهادو كيتقلبوا. ملي كتولي تشوف بهادي عطاك ناقص في ناقص هي واحد على سبعة، ناقص واحد على سبعة في ناقص جوج هي جوج على سبعة، ناقص واحد على سبعة في واحد هي ناقص واحد على سبعة. دابا نضرب هادي ناقص ثلاثة هي ثلاثة على سبعة. متفقين لحد دابا معايا في هادي ولا لا؟ متفقين معايا لحد دابا في هادي ولا لا؟ هذه الطريقة الأولى. الطريقة الثانية تقدر تقسم، نوريكم واش دير ا موان زه اش تساوي، تقول لنا نقسم على الديتيرمون، يعني نقسم على ناقص سبعة، ناقص سبعة ناقص سبعة ناقص سبعة، كتقول هادو غيتقلبوا، يعني تحط هنا واحد تحط هنا ناقص واحد، هادو غيبقاو في بلاصتهم ولكن خصك تخليهم واحد الناقص، غتولي هنا ناقص جوج وهنا ناقص ثلاثة اللي هي ثلاثة، وهنا جوج وهنا واحد، هادي ناقص واحد على سبعة هي ناقص واحد على سبعة. متفقين؟ صافي كتسد القوس. نتأكدو بلي هادي نضربها في هادي وتعطيني واحد اي. دابا باش نعرفو هذا المماثل تاعها، باش تيستيو خاص نورمالمون خاص ا بريم كيساوي العنصر المحايد اللي هو اي. متفقين؟ دابا ا بريم هي ا موان زد، يعني ا موان زد خاصها تعطيني اي، يعني نضرب ا في ا موان زد هنا هاي هادي باش غنضربها قلت ا موان زد واحد على سبعة جوج على سبعة ثلاثة على سبعة ناقص واحد على سبعة. متفقين؟ أنا دابا غنحسب فيسان، غنختار المصفوف اللي تعرف لي. شوف واحد على سبعة هي واحد على سبعة. متفقين؟ واحد في واحد على سبعة هي واحد على سبعة هاي، زائد جوج ثلاثة على سبعة هي ستة على سبعة، اللي هي مجموع زائد واحد هي سبعة، سبعة على سبعة هي واحد، من الفوق عطاتني واحد، غنجي لتحت غنجي لهاد غنضرب هذا السطر العمود الأول في السطر الثاني، واحد جوج على سبعة هي جوج على سبعة، جوج في ناقص واحد على سبعة هي ناقص جوج على سبعة، جوج على سبعة ناقص جوج على سبعة هي صفر، ثلاثة في واحد على سبعة هي ثلاثة على سبعة، زائد ناقص واحد ثلاثة على سبعة ناقص ثلاثة على سبعة، ثلاثة على سبعة ناقص ثلاثة على سبعة هي زيرو، هادي فهادي ثلاثة على سبعة جوج على سبعة هي ستة على سبعة، ناقص واحد زائد واحد على سبعة اللي هي شحال عطاك؟ هي سبعة على سبعة، ستة زائد واحد، دابا عندك ستة على سبعة زائد واحد على سبعة، ستة زائد واحد هي سبعة، سبعة على سبعة هي واحد، علاش حط هنا واحد، وهادي راه هي اي. متفقين دابا ولا لا؟ متفقين؟ دابا غندوز المثال الثاني، صنتو المثال الثاني قلت لك حدد مماثل اللي هو كيتكتب على شكل جوج خمسة ثلاثة ثمانية في ام دو ار مزودة بقانون التركيب الداخلي والطرد. كي غدير لي؟ غدير محددة يعني ديتيرمينون تاع هي كي غادي تحدد هاي ديتيرمينون تاع شحال كتساوي، نرمزو لها دالتا، جوج في 8
ناقص هاي جوج في 8 شحال؟ هي 16. ناقص 3 في 5 15. 16 ناقص 15 هي 1. 1 كتخالف الصفر. الوغ المقلوب تاع المصفوفة شناهو كيقلنا؟ شناهو؟ هادو قلنا غيتقلبو وغيتقسمو على 1. غتولي 8 على 1 هي 8. 2 على 1 هي 2. هادو غتدخل ليهم واحد الناقص وتقسمهم على الدالتا. هي ناقص 5 على 1 هي ناقص 5. 3 على 1 هي 3. هاي سمحولي نعافاكم. ناقص 3 نسيت. هنا ناقص 3. هنا ضروري تدخلوا الناقص. ها اودي منكم خاصكم ضروري تدخلوا الناقص. ضروري تدخلوا الناقص. ضروري تدخلوا الناقص. هاي هنا نسيت هنا الناقص. متفقين دابا معايا في هادي ولا لا؟ متفقين. دابا مثلا نسولكم واحد السؤال. نسولكم دابا انا واحد السؤال. قالك هل المصفوفة 2 5 4 10 تقبل مماثلا ولا مقلوبا في ام دو ار مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو الضرب. كي غدير؟ غنحسبو ديتيرمين دلتا كيساوي ديتيرمين. شنو هو الديتيرمينون تاع المصفوفة؟ مسميناش هنا غنكتبوه ديتيرمينون تاع 2 5 4 10. اش تيساوي 2 في 10 هي 20. 5 في 4 20. 20 ناقص 20 هي 0. واش دابا الدالتا كيساوي 0؟ واش دابا هادي كتقبل المماثل؟ اذا هاد المصفوفة لا تقبل مماثل في ام دو ار مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو الضرب. متفقين ولا لا؟ متفقين. دابا غنعطيكم واحد المصفوفة الأخيرة سي كتساوي 1 مثلا هنا 2 3 1 7. كيفاش حدد المقلوب تاعها؟ حدد بين ان هاد المصفوفة كتقبل مقلوب ولا مماثل وحدد. كي غدير؟ غتسد ديتيرمين. ديتيرمينون ديال سي شحال؟ 2 في 7 14 ناقص 1 في 3 3. 14 ناقص 30 11. كتخالف صفر. إذا المصفوفة تقبل مماثل ولا مقلوب. ومقلوب هو ها هو سي موان زان. اش تيساوي؟ كتشدو كتقسمو المصفوفة كتقسمو على 11 11 11 11. هادي أول مرة. المرة الثانية اش كدير؟ كتشد هادو كتقلبهم. يعني غتولي هنا 2 وهنا 7. كتشدو كضيف عليهم واحد الناقص. ناقص 3 ناقص 1. متفقين دابا في هاد المصفوفة ولا لا؟ متفقين. دابا غنضيف لكم واحد الملحوظة. عقلوا لها في تجميعي يا سيدي وغير تبادلي في ام دو ار. متفقين متفقين. وعندنا سيدي هادي ا و سي موان زد. بما ان الضرب التجميعي بغينا نحدو ا فوا سي موان زد. كيف شفتو دابا تصنتو ليا اشنا هي قلنا ا موان زد بصفة عامة؟ قلنا ا موان زد هي مقلوب المصفوفة ا. متفقين. مقلوب المصفوفة ا. متفقين. ا فوا سي شناهي ا فوا سي موان زد؟ هي مقلوب المصفوفة ا فوا سي. هاد ا موان زد كتسمى كذلك؟ كتسمى مماثلة المصفوفة ا. يعني ا فوا سي موان زد اش غتسمى؟ غتسمى مماثلة ا فوا سي. هاد ا فوا سي موان زد غتسمى مماثلة ا فوا سي. تصنتو كيف شفتو معنا في الفيديو السابق درت معكم خاصية تاع مماثل مركب عنصرين. كيف شفتو عطينا اكس فوا إيكغيك. اكس اطوال إيكغيك. مماثل هذا العنصر بالنسبة للقانون اطوال
هو العنصر إيكغيك بريم إطوال إكس بريم. قلنا لك كان تبادلي. اش قلنا؟ قلنا في هاد القانون، نعاود عليكم اش قلنا في هاد القانون. قلنا أنه يجب انتباه على ترتيب هاد عدد إيكغيك في الثاني خاص يكون هو الأول، هاد إكس اللي كاين في الثاني خاص يكون هو الثاني. هاد سمحوا لي تصنتو. اش قلنا في الفيديو السابق؟ قلنا يجب الانتباه على الترتيب، على الترتيب. في واحد منكم غيقول لك كيفاش على الترتيب؟ تصنتو على الترتيب هي انك تحط هاد اكس اللي كاين عندك في الاول تحطها هي الثانيه، تحط لها بريم، وهاد إيكغيك اللي كاين عندك في الثانيه تحطها هي الاولى. متفقين؟ لو واش كان القانون التبادلي، بما ان القانون التبادلي راه بحال اكس اطوال إيكغيك بحال إيكغيك اطوال اكس، ومنهم هادي بلا ما تنتبه للترتيب، بلا ما تنتبه للترتيب، يعني تقدر دير اكس اطوال إيكغيك بريم كتساوي اكس بريم اطوال إيكغيك بريم. هادي شرط خاصو يكون القانون تبادلي تبادلي تبادلي. متفقين؟ دابا حنا عندنا قانون ضرب في المصفوفات قلنا غير تبادلي. اذا وسمحوا لي هاد القاعده تطبق كذلك الا كان قانون اطوال تجميع كذلك تجميعي. دابا قلنا الضرب تجميعي وغير تبادلي في ام دو ان. اذا اش كتستنتجو؟ كنستنتجو بلي ا فوا سي موان زان اش كتساوي؟ كتساوي سي موان زان و ا موان زان. متفقين؟ ا موان ا سي موان زان كتكون حاسبه بحال هاد المثال اللي حسبناه كتعوضها. هاد ا موان زان كتكون حاسبها حتى وكتعوضها وكدير الجداء تاعها. ملي كدير الجداء تاعها هاديك النتيجه اللي كتحصل لها كتسمى مماثله الجداء ا فوا سي. متفقين ولا لا؟ متفقين. المهم القصه غنكتفي في هاد القدر هذا. الحصه المقبله ان شاء الله غنحاول نزيد لكم جوج تمارين تطبيقيه وندوزو للفقره ديال العنصر المنتظم ان شاء الله. يلا خليكم دابا في امان الله.